عندك مناسبة وبحرت لك شا ديري؟ اليوم جبت لك وصفه تاع ميني مسكوتشو اللي راهم يديروه في الاعراس والمناسبات. ما فيش بزاف صوالح، تاني يسلكك كي تكون عندك مناسبة تاع خطوبه ولا حفلة تاع BEM ولا حتى عرس ولا حتى كي يجوك ضياف. هنا عندنا البيض مع السكر ونزيدو عليهم قرصة ملح، نخلطو غاية بال batteur، نطلعو غاية بال batteur. اللي عندها ال pétrin تخدم بال pétrin، نطلعو غاية حتى يولي الخليط ابيض. نعاودو حنا نخلطو، نزيدو الزيت تاعنا غير بشوية كيما نخدمو في المايونيز، نبداو نزيدو داك الزيت وحنا نخلطو، ونعاودو نحبسو ال batteur، نزيدو الحليب ونعاودو نخلطو شوية، ونعاودو هنا نديرو noix de coco. noix de coco تعطيه واحد البنه خرافية الشيرات، بزاف شابه. ولا ما عندكمش معليش ما ديروهاش. والفلفاره زدتها الفرينة وضفت كل شيء للخليط وخلطت شوية بال batteur، ومن بعد نسقم بال spatule هذوك كاع الجناب، نعاود نخلطهم بال spatule. وتقدروا ديروا مبشور الليمون تاني يعطوه بنه. شيرات noix de coco تمد واحد البنه. وهنا les moules دهنتهم بالزبده ونعمر كيما راكم تشوفوا، نخلي شوية وندخلهم يطيبوها. هما بعد ما طيبته وخرجته خليته يبرد، من بعد ديموليته، من بعد نديكوريه كيما راكم تشوفوا. درت شوكولا، درت crème pistache، ودرت تاني كريمة البندق، ولا تبغوا تغطسوه كاع في الشوكولا تاع ال glaçage Ferrero كيما تبغوا. الديكور اختياري، كاين بزاف ديكورات تقدروا ديروهم، وديروا له تاني motif على حسب المناسبة تاعكم.